لن ترضى عليكم فرنسا وروتايو حتى تتبعون ملتهم. وقسما بالله غير تهبطوا السروال وتزيدوا ما تحت السروال وما يرضاوش عليكم. هذه باش نقولها لكم، لاننا من النهار الاول قلنا لكم لا داعي لركوب البرداعي ولا داعي انكم تلعبوها، لانكم ما تقدروش، ما تقدروش. الان هذا رودولف سعادة يدي 500 مليون دولار اللي راهي مبلوكيه، يديها طز في عينكم، او يفضحكم ويخرجكم اسرار نساكم ولادكم بناتكم ويديرها. انا قلت لكم ما تعطولوش دراهم، صح على بالي بلي تمدوا، بصح تحاسبوا. انا متاكد انكم رايحين تبلوكيو له 500 مليون دولار تعطوها له، لانه راح يبول عليكم، ولكن تمدوها له ونبولوا عليكم. اذا ما بالش عليكم رودولف سعادة، احنا نبولوا عليكم، احنا نبولوا عليكم. كي نقول لكم احنا، نتكلم باسم جناح تعرفوه مليح مليح داخل الدولة الجزائرية، اللي وعدنا اللي قبلكم وبولنا عليهم. لانه في 2017 كمال الكانيش وسيني بوعزه وفريد بن الشيخ وغيرهم قلنا لهم باللي نبولوا عليكم وبولنا عليهم. انتم نفس الشيء، نبولوا عليكم ولو بعد حين، نبولوا عليكم ولو بعد حين، لاننا نتكلم من مصدر قوة ونتكلم بكل ثقة، لاننا حريصين على مصلحة بلادنا، ماناش حريصين على مصالحنا الشخصية. انتم على خطا ونحن على صح، والله سبحانه وتعالى وينصر الحق ولو بعد حين.